قاعد ساعة اسلم حق الرجال، خشي قام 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 قام. ايش فيك يا اخوي سامي؟ ايوه صحيح وفعلا، واخر شيء وسع صدرك يا اخوي سامي. ايش فيك يا اخوي سامي؟ وسع صدرك يا اخوي سامي، وخر. اسمع اقول لك، ايه بيعيد لك نفس السالفة. انا يوم جيت اعلم المرة تسوق والله ما عنده غيرها، والله يوم جيت اعلم المرة تسوق علمته بحكمه وعلمته بهدوء. ايه بس هذا اللي عندك. ايه ايه علمك ان انا خليت مرتي تسوق. تبي شيء معاذ؟ بجيب لك مفتاح. فيكم بجيب مفتاح حق السيارة وين؟ واحد يجي يسلف له يا اخوي قاعد. انا سامعها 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 والله من قبل. سمعت سالفتين. اسمع اسمع اسمع، خليني اقول لك. ايه بس ما الا اخوك اللي يسمع سوالفك، سكبتوا مع بعض. يوم نسمعها يلا ما عليك. نوري نوري خلك تسمع. ما راح الحين قامت تسوق الحمد لله. نفس السالفة. ادري انا من زمان. وقالت لي، دقت علي قالت لي تعال هنا عشان لو تبيني اشرحها لك بدونك اعرفها. ابي السيارة فيها. اديت ان شاء الله يسلمك الدكتور. من سواليفك هذه ما تغير. يا اخوي البلا مو فيهم، البلا فيك يا اخوي سام. جدد السوالف، جددها. هذا سوالف ما في احسن منها مرتاح. جدد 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 جدد. وين كل واحد راح بس انت اسلف لك تعال. كذب كذبه جديدة ولا صدق؟ عبد الله تعال اقول لك، تعال، انت احسن منهم والله احسن منهم. هذا طول عمري دقت علي هنا وعلمت تسوي الحمد لله. الو.